A new version of the Dark Ages in the 21st century. A concept synonymous with destruction, atrocity, and massacre. A new version of Americanized Islam with an Al-Qaeda style, and a new Bin Laden. A scheme that stems from Americans and Zionists to be executed in the heart of Islam. A scheme in the name of Islam, but in essence, one that serves America and Israel, known as Daesh. الإسلام في خطر كدين، كرسالة، كتعاليم، كقيم. والخطر الثاني هو على الكيان الإسلامي، على كيان المجتمع الإسلامي الفتي والناشئ والجديد، والذي أقيم على مفاهيم جديدة وتقاليد جديدة وثقافة جديدة. البروتوكول 15 و16 في بروتوكولات حكماء صهيون هو نفس الخطة اللي سرب واتفق عليها برنار هنري ليفي وبندر بن سلطان بن عبد العزيز لضرب المجتمعات العربية الإسلامية. فأول خطر يعملون عليه سوية الوهابية والصهيونية والأمريكان هو ضرب أهل السنة والجماعة، والعبث بهذا المفهوم ونقله من سياقه التاريخي كإسلام محمدي تاريخي مستنير إلى إسلام تابع لعجلة التحالف الصهيوني الأمريكي الوهابي. لذلك في السنوات في العقود الأربعة الأخيرة في كل بقاع الأرض حصيلة التوتر والنزاع تكون في أغلب الأحيان في عدة بقاع من الأرض على حساب نزف الدماء الإسلامية. Notwithstanding their enmity, America's cunningness in creating Daesh is admirable. The group procures their money, facilities, forces, and capitals from the region's own Arabs and Muslim world while fighting, in the name of Islam, against the axis of resistance to have secured both the interests of the United States and Israel. هذه المجموعات الإرهابية الممولة من أين تمويلها؟ كل المجموعات التكفيرية تأتي تمويلها إما من السعودية أو من قطر، وهما أداتان بيد الولايات المتحدة وبيد الصهيونية العالمية. لكني أود الإشارة إلى سبب آخر يستحق أن نتأمله قليلا، وهو السبب الذي يرى أن ما نعانيه اليوم إن هو إلا مؤامرة من مؤامرات الأعداء على الشرق العربي لصالح دولة إسرائيل ومصالحها وبقائها الدولة الأقوى والأغنى في المنطقة، ونحن من جانبنا لا نستبعد ذلك. ما يحدث في العراق هو لخدمة المشروع الإمبريالي الأمريكي ولخدمة إسرائيل ولخدمة العلاقات التي لابد من أن نقف عنها، العلاقات القائمة أو المعلن عنها أخيرا بين السعودية وإسرائيل، والتي بدأ الإعلام يظهر جزءا منها وهي ليست جديدة. لكن بدأ الإعلام يتحدث عن جزء منها وعن الحوارات بين عدد من الأمراء السعوديين الذين كانوا
تركي الفيصل مثلا، الذي كان مسؤولا عن المخابرات السعودية لفترة طويلة، عندما كان هناك حوار بينه وبين مسؤول المخابرات العسكرية الإسرائيلية، وهو حوار معلن ساهم الإعلام الإسرائيلي في نقل جزء منه وفي الحديث عنه. The Arabs have crossed the Rubicon. They don't want to fight Israel anymore. Israel has so much military superiority over them. It has atomic weapons. We all know that. It has the means to deliver those weapons. The general built those means in the Air Force, and perhaps even the missile delivery systems. The Israeli Navy has submarines that can launch these missiles. So the Arabs are not crazy. What they're doing, instead of waging war, the Arabs are waging peace. So let's make it, and I think we are on agreement, as a base for negotiation. Parameters that we cannot accept. Mostly in the issue of returning the Golan Heights to the Syrians. And you may think how we would have felt today. I do encourage. أنه يبدو موضوع احتلال إسرائيل لفلسطين ما له خصة بكل هذا الموضوع، بدليل أن أتباع وقادة هذه التيارات التكفيرية لا تعنيها فلسطين ولا القدس ولا الصراع مع إسرائيل شيئا على الإطلاق، ولم تخض معركة مع المشروع الصهيوني أو العدو الصهيوني في يوم من الأيام. الدليل أنه لا، مو رد فعل على احتلال اليهود، على احتلال الصهاينة، حتى ما يقولوا معاداة السامية، على احتلال الصهاينة لفلسطين. لابد من أن نرى أن هذه العلاقة أيضا، العلاقة الجديدة أو المعلن عنها بشكل جديد، المظهرة بشكل جديد في الإعلام، هي أيضا جزء من هذا المشروع لخدمة إسرائيل، لخدمة أمريكا وإسرائيل وحلفائها في المنطقة، السعودية وقطر وتركيا. We are working hand and glove with the Turks, with the Jordanians, with the Saudis, and with all the people in the region, attempting to identify the people who deserve the help so that when Assad goes, and he will go, there will be a legitimate government that follows on. There will be a legitimate government that follows on. First Syrian aircraft we shot down, that would be the last one to fly over a no-fly zone, a place where they can, Benghazi, and also, frankly, to counter what is the increasing influence of Al-Qaeda and extremists who are pouring in from all over the Middle East. عملية التسليح تركيا بصورة كاملة، أطراف في لبنان، أطراف في العراق وأطراف في الأردن، والبعد البشري بدأت الاستخبارات الأمريكية والبريطانية والسعودية والقطرية بإحضار كل هؤلاء من شتى أنحاء العالم، يأتوا إلى تركيا ومن ثم يتم عبورهم إلى سوريا. رجب طيب أردوغان هو جزء من مشروع الشرق الأوسط الكبير، وهو قال أكثر من 34 مرة أنني النائب الثاني لمشروع الشرق الأوسط الكبير، وبالتالي هو كحزب العدالة والتنمية وكرجب طيب أردوغان هو جزء من المشروع الأمريكي في المنطقة، وليس جزءا من مشروع دول المنطقة التي يمكن أن تشكل حوضا siyasiyen. Ve tabii ben özellikle Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir.
Daesh's regional supporters had assumed the US project in the region as so neat, impeccable, and imminent that Turkish and Qatari leaders, 15 days into the Syrian crisis, postponed their next meeting scheduled to be held as a congregational prayer at the Umayyad Mosque in Damascus. وتذكرون وأذكر ردود الأفعال غير المصدقة ولا المقتنعة بما قلته في بداية الأزمة. حينها كثيرون رفضوا كلمة مخطط وعدوان، وكما تعلمون فالسياسة السورية لم تتصف بيوم من الأيام بحب العنتريات. يعني العنتريات إما أن نذهب باتجاه مواجهة العالم من دون مبرر وبتهور، أو أن نفعل كما يفعل الشقيق أردوغان، يريد أن يحرر الشعب السوري من الظلم ويحلم بالصلاة في الجامع الأموي. وعندما أتى موضوع غزة رأينا بأنه حمل وديع، يشعر تجاه إسرائيل كما يشعر الطفل الرضيع تجاه حضن أمه بالحنان، ولا يجرؤ على أن يتمنى أن يصلي في المسجد الأقصى كما لاحظتم، فقط في جامع الأموي. فقالوا إذن وهذا الكيان سيؤمن لنا الإيصال أنابيب النفط والغاز إلى أوروبا وعبر تركيا يحقق أردوغان أحلامه. الهدف الآخر أن أردوغان سيستخدم هذه الدولة كفزاعة للأكراد يضربهم بها، ورأينا كيف داعش كفرت الأكراد وبدأت في قتلهم، في حين أن النصرة امتنعت عن الاقتراب من الحدود الكردية أو مقاتلة الكرد. Now, this may be a small sum by global oil standards, but if left unchecked, ISIS could earn more than $1 billion a year from its oil operations in Iraq. It made that charge June 10th into Mosul. It now has 4 oil facilities in Mosul. And if you go down to Kirkuk, which has big deposits, but they have 3 smaller operations, it has a total of 80,000 barrels of capacity per day. The implicit US and European support for Daesh on their entrance to Iraq was so evident that made their ambassador to Iraq openly express his objections. هناك طبخة استخبارية إسرائيلية في العملية. هذه الطبخة هي إقامة دولة كردية، لأنه كي ترتاح إسرائيل يجب خلق أزمة كردية بديلة للأزمة الفلسطينية، كيان كردي بديل عن الكيان اليهودي، وليتقاتل المسلمون هذه المرة بعضهم بعضا. المهم أن يبقى هناك اقتتال إسلامي. Whatever me, us and you can do to empower this new government would be the way how to defeat ISIL. The key issue for Islamic State is oil. I'm sure, if not the key issue, is the first key issue. Whatever we can do, and you can do as parliamentarians, to come up with smart legal solutions on sanctions for whoever is trading this illicit oil, it's of utmost importance. Unfortunately, we have European member states buying this oil. Our member states are now arming Kurds and delivering arms to them in totally uncoordinated manner, which is a very complex issue. لماذا يمولون؟ هل تمول السعودية من أجل نشر فكرها الحضاري؟ لا يوجد أصلا أساس حضاري لدى السعودية لتنشره، يوجد لديها أساس للتخلف، ولا يوجد لديها أساس للتطرف ولا الكراهية والقتل، ولذلك أنا أعتقد جذور فناء المملكة السعودية موجودة ضمنها. مملكة آل سعود قامت على الدم والسيف والقتل، وما نراه الآن من دعم لحركات يعبر عن إرث آل سعود، فليس هناك إرث حضاري لهذه العائلة الحاكمة في تاريخها، وليس هناك جذر حضاري يتعلق. وسيطرتهم على هذه المنطقة الدينية المقدسة بالنسبة لكل المسلمين حاولوا أن يعطوا لنفسهم وزنا من خلال استخدام الإسلام. حتى شعار المملكة العلم السعودي على ماذا يكون؟ بدلا من أن يكون لا إله إلا الله محمد رسول الله وتحته غصني زيتون، لأن الإسلام لا يقوم إلا على الكلمة والموعظة الحسنة
في حين أنهم يضعون السيف، وهو تعبير ليس تعبير عن الدم والقتل، في حين أن الإسلام انتشر في كل أصقاع الأرض أيضا من خلال العلم ومن خلال التنوير ومن خلال الكلمة الحسنة ومن خلال السلوك الحسن. الإسلام ليس سلوكا يعبر عنه بالسيف وبالقتل كما تظهر الآن هذه الحركات المتطرفة. Takfiri terrorists resemble a tree which develops its roots in a blatant deviation from Islam, a heresy not too young in Islam called Wahhabism, which, quite contrary to the teachings of the Prophet of Kindness, finds its development in ostracizing other religions and sects and in murdering their followers. المشروع الوهابي والمشروع الصهيوني مشروعان متشابهان في المنطقة من عدة جوانب. الجانب الأول يحظيان بعوائد رأس مال خليجي البترودولار. 2 يحظيان برعاية أمريكية. 3 المشروع الوهابي والصهيوني يتوجهان توجه توسعي نفس الشيء، جوال عابر للحدود. 4 المشروعان نفسهما يقومان على القتل والتدمير وسفك الدماء. By training Daesh, America has decided to kill 3 birds with 1 stone. The first target is to portray a violent and atrocious picture of Islam to the world. The second one is to ensure both their own and Israel's interests in a war where the financial and human expenses are not covered by America, but by their regional allies. And finally, because of giving a religious nature to this war, the United States tries to keep Daesh's sword above other countries in the region, while paying lip service about democracy and human rights. But will these savage Takfiris remain loyal to the limits the West has drawn for them? عمق هذا الفكر هو الفكر الوهابي، الوهابية. هؤلاء ليسوا أتباع محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، هؤلاء أتباع الشيخ محمد بن عبد الوهاب. هذه الوهابية الذي كنت عم بحكي قبل شوي عمل على نشرها وتوزيعها ودعمها وتأسيس في كل أنحاء العالم. نعم هو هذا. الآن لما بتروح على القاعدة أو داعش أو النصرة، شو الكتب اللي بدرسوها؟ أي كتب يتم تدريسها؟ هي كتب الشيخ محمد بن عبد الوهاب وأحفاد الشيخ محمد بن عبد الوهاب وعلماء مدرسته، مشايخ مدرسته والمفتين الذين جاءوا من بعده. هذا الذي يدرس، هذه الثقافة، هذا الفكر، هذا المنهج. وهنا تكمن الخطورة. إمام الخميني رضوان الله عليه كان يقول لا بد أن نعمل عقولنا وأن نكون في منتهى الوعي. هؤلاء سلبوا الوعي، غاب عنهم وعيهم، غابت عنهم عقولهم، فصاروا مطايا من حيث يعرفون أو لا يعرفون، من حيث يدركون أو لا يدركون. لذلك المستكبر وذلك الصهيوني الذي يقوم بالحرب من خلالهم، ويقومون بالحرب نيابة عنه ليقضوا على الأمة وليستأصلوا الأمة. وهذا معنى الحرب بالإنابة. One level, a simple, yet another manifestation of Sunni extremism. At another, it is significantly different to Al-Qaeda in its orientation, in that whereas Al-Qaeda was an external, looking at the external influences that have corrupted Islam, and hence attacking the United States in 9/11, ISIS's focus, certainly initially, if you look at the literature, what Baghdadi is actually saying, it's very much aimed at the sort of purifying inside Sunni Islam. And indeed, you could therefore characterize it even more so as not just a battle within Sunni Islam, but actually a battle within Wahhabi Islam. لكن اكتشفنا فيما بعد أن هناك من يصطاد بالماء العكر، وهناك من يأتي بالوهابية، وهناك من يأتي بالأحكام المتشددة الخارجة عن الإسلام، وأن هناك من يتعصب، وأن هناك من يدبر بليل لمكيدة قادمة. الوهابية جربت قبل قرن ونيف من الزمن أن تقوم بهذه التجربة في بلاد الشام أيضا، وتجابهت مع المصريين في ذلك الوقت، وجرت معارك عندما كان العثمانيين يسيطرون على البلدان العربية، وقامت حروب، وربما هناك افتعلت مجازر وارتكبت مجازر في هذه المسألة تحت تلك الراية ذاتها.
بعد ربما عقود من الزمن تمت محاولة مسح ذهنية الرؤية الوهابية المتطرفة والحاقدة لهذه المسألة، وربما في بعض مصطلحاتها التي أخذت مثلا تقول محمد بن عبد الوهاب. لماذا محمد عبد الوهاب؟ أليس له كنية ونسبة؟ هو له كنية ونسبة، ولكنها اشتقاق من رسول الله الأعظم محمد بن عبد الله. هي محاولة الاشتقاق، والمسألة يعني بهذا بيحاولوا أن يستبدلوا الإسلام. هؤلاء لا علاقة لهم بالإسلام. What is the true? Who are the true representatives on earth of Wahhabism? Because Wahhabism, as you will know, is a very pure form of Islam, and it sees itself as the only legitimate form of Islam. And indeed, if you look at the behaviour of ISIS, and they've taken over areas in the region, they have not just been against non-Muslims, not against the Shia, but actually against any form of even Sunni Islam that doesn't comply with their very strict Wahhabi Salafist interpretation of Islam. So this is a particularly internal theological causality behind ISIS, which we really need to really understand. And it seems to me, therefore, that the real question, the real threat that ISIS pose is not to us in the West, it is to Saudi Arabia and Qatar, which, let's face it, are the only two states in the region, in fact in the world, that have their official state religion as Wahhabi Salafism or Wahhabism to be. جبهة النصرة صناعة سعودية 100%، يعني ماركة مسجلة عند بندر ابن سلطان. داعش هي أيضا من القاعدة، وهي ماركة مسجلة لدى هكان فيدان رئيس المخابرات التركية. تركيا وقطر تدعمان النصرة، داعش، السعودية تدعم النصرة. جرى توافق سعودي قطري تركي في العراق، وهذا التوافق يقف بشكل من الأشكال خلفه مخابرات خارجية هدفها تقسيم العراق كخطوة أولى، وربما تقسيم سوريا، وربما تقسيم تركيا. Now we have the president's been able to put together a coalition of our Sunni neighbors, because America can't once again go in to a Muslim nation and be the aggressor. It has to be led by Sunnis to go and attack a Sunni organization. A probable speculation would find that Wahhabi militants are nothing different from the faithful, because they, chanting Allahu Akbar and La ilaha illallah, try not only to conceal their evil inner self from people in the region and the world, but also to defame the warriors of God in the people's eyes. An American inside and a Muslim outside. A neat version of Americanized Islam, which has aimed at attacking genuine Islam and this Islamic region. ولا ننسى الأوفياء من أبناء المقاومة اللبنانية الأبطال الذين وقفوا جنبا إلى جنب مع أبطال جيشنا وخاضوا المعارك المشرفة سوية على طرفي الحدود، وقدموا الشهداء دفاعا عن محور المقاومة، فتحية لهم ولكل عائلة شهيد منهم. سيف الله